سماحة الشيخ حفظه الله، ما حكم ذكر الأخطاء أو الاستهزاء بولاة الأمور والحكام أو من يولونهم مسؤولية وكذلك العلماء، سواء في المجالس أو خطب الجمعة أو في مواقع التواصل الاجتماعي؟ كما سبق وتكرر أن هؤلاء هذا مذهب الخوارج. الخوارج يقللون من شأن ولاة أمور المسلمين ويلتمسون أخطاءهم ويروجونها، ولكن هؤلاء مخذولون، يرجع وبال فعلهم عليهم، ولن يضروا الله ولن يضروا المسلمين شيئا. والواجب احترام ولاة أمور المسلمين، والواجب الدعاء لهم، الواجب الدعاء لولاة أمور المسلمين. يقول الإمام أحمد إمام أهل السنة رحمه الله: لو أعلم أن لي دعوة مستجابة لصرفتها للسلطان، لأن السلطان إذا صلح صلحت الأمة وانتصر الدين. فالدعاء له ليس لشخصه فقط، وإنما دعاء له وللدين وللمسلمين. ومن أصول أهل السنة والجماعة الدعاء لولاة الأمور في خطب الجمع وفي كل مناسبة، يدعى لهم بالنصر والتأييد، وأن ولاة الأمور إذا نصرهم الله وأعزهم الله ووفقهم فهذا لمصلحة المسلمين ولمصلحة هذا الدين. نعم.